كمال معاك. ولينا نتكلموا توا à travers الكاسات وكذا، فهمتني؟ بعد ما كنا كل يوم نتقابلوا، فهمتني؟ ونهار انت ما تسمع صوتي ولا ما نسمع صوتك، وبعد ما يجي مش يقعد نسمع صوتك. وانت تعرف محبتي ليك شنية اكثر من كل شيء، فهمتي؟ كذا نقول لك في الكلام هذايا مش باش نفكرك، لانك انت تعرف الا ما فماش ما اخلص مني في البلاد هذيا بيك انت، ومحبتي ليك عمرها ما تتنحى مهما تكون الظروف، فهمتي؟ قلت انا كنت اخلص واحد ليه، قلت انا بعت الناس الكل على خاطره هو، فهمتني؟ قلت انا وقت اللي هو تصير له اي حاجة نبكي في بلاصته هو ونتاثر اكثر من اللي هو. وصلت انا وتتذكر انت بكيت وشديتك، قعدت نعنق فيك ونبكي في دكتور دوني، تتذكر ولا كذا؟ هذا كله نقوله لاني نحبك. بالنسبه لي انا ما نجمش نقعد بيك انت، لانك مش على حاجه، مش على حتى شيء. انا علاش الناس تقدرني؟ لاني يعرفوني نحبك ويعرفوني صاحبك وعشيرك، والسؤال انا بعثته لك، فهمني؟ هذاك هو الحقيقه. وتعرفني انا معك انت بعد الدنيا ولا فما على خاطرك انت، ونحبك يا زين العابدين. ايه انا شنو اخلاصي ليك من حيث عرفنا بعضنا توا، انا نسمعك سنة تانا نعطيك عباده. انا بعدك انت ان شاء الله بعد عمر طويل وان شاء الله ديما حي، بعدك انت انا مازلت ترجع حاجة من انسان اخر، وصاحبي وعشيري الماء والملح وبتنا جميع ودخلنا على بعضنا حتى عرايا. انا تعرفني انا حبيت نعمل حتى شيء كذا حياتي كاملة عندي خشم عام من الصباح للعينية حتى الليل، بن علي بن علي بن علي بن علي بن علي بن علي بن علي، حياتي كاملة نحل عينيا من الصباح لليل كان بن علي بن علي. تعرفني انا مخلص ليك، وانا عشرتي معاك عمري ما ننساها، وان شاء الله نشوفك ونبوسك، فهمتني؟ لاني توحشتك. وتعرفني انا معاك انت بعد الدنيا ولا فما على خاطرك انت.